من الرقيقة اللي كنقول لكم ديما، هذه ال moyenne، هذه ميرنا moyenne، هذه ميرنا moyenne. ها هي كاينه ال moyenne هنايا، شفتوها كي دايره؟ شوف تبارك الله الطراوه كي دايره. ها الحوت اللي جديد شفتو كي داير هكا، راه تيبان الحوت جديد. شفتو العوينات، les nageoires، داكشي طري زويون. ها باينة الميرنا، شفتوها؟ هذه هي الميرنا الطريه الجديدة اللي كنقول لكم ديما، راه تنجيبها انايا. مرحبا بكم دائما عند خوكم هشام. الكلامار، الكلامار، ها الكلامار، شوفوا الكلامار كي داير هنايا، تبارك الله على كلامار كي داير جديد وزوين. شي حاجة تبارك الله، الصلاة على النبي، الله يحفظك، الحمد لله. شي حاجة زوينة ديال الكلامار، شوفوا الكلامار كي داير باقي جديد وزوين تا هو. هذا ال pageot، ها هو راه وريتو لكم قبيله، عاود وريتو لكم شحال من مرة تنوريه لكم. هذا سميتو ال coquerouge. تعلموا معايا الحوت اخوتي وحاولوا نستافدوا جميعا ان شاء الله. هذا ال coquerouge تيجي زوين مقلة، تيجي الا كان كبير تيكون حتى طاجين، تيجي زوين داكشي رفيع. وكما قلت لكم شوية ديال ال sole، ال sole، ها ال sole ها هو طري، شفتوه؟ ال sole اليوم عندي ال sole filet، وعندي البلاج شفتوه، وعندي البلاج حتى هو شفتوه. مرحبا شوية وصافي، المهم قضية يدوز دابا بيع وشري، الله يسهل لك الامور. سويعه دايزه، سويعه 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 دايزه. ها السرديل، ها السرديل، ها السرديل طري حتى هو، شوفوا تبارك الله كي داير السرديل. السرديل تبارك الله كي داير مليح هذا السرديل هذا تبارك الله جديد اخويا، باقي جديد. ها نتوما ها السرديل ديال البلاد شفتو كي داير. هذا هو السرديل البلاد اخوتي، هذا هو السرديل البلاد، يكون بيض بحال هكا. راه هذه هي الطراوه اللي خصكم تبقاو تشريو. الا كان السرديل عيان غير بلاش منه، في الموفيطه ماشي كل حال بارد راه ما كاين مشكل. مول الحوت الا بات ليه الحوت، الا بات له الحوت السردي خصو يلوحو ولا يصدقوه ديك العشية بلا ما يحاول يبيتو كاع. احسن حاجة هي هذيك. راه كاملين الحواته تيفكوا دابا، ما تيخليوش الحوت. كي شفتوا اخوتي، ها هي الطابله ديالي اليوم، هي هذه الطابله ديالي فيها حوت منوع وزويون، من كيا coquerouge كما قلنا، ال sole والميرنا. هذه الميرنا شو كي دايرة تبارك الله. وهذا الكلامار، ال sole الاخر حتى هو حاجة مزيانه. القرب، او على قرب عندنا اليوم تبارك الله، او على قرب كي داير تبارك الله، على قرب كي داير فن تبارك الله. شوفوا هذاك القرب اللي قلت لكم ديك النهار عمروه من الدار ديالو، هذا 80 درهم، زوين وجديد. الحاج كي تتسولني نتايا دائما انايا ما تشريش من عندي الثمنات اللي والجودة فين هي الجودة؟ كنقادها لكم. كتشري دابا نتايا حوته ما قاسها لا ما لا روبيني لا حتى شي حاجة. بعدا الشيء اللي كيعجبني الاول. دابا عرفتي شنو؟ عرفتي شنو؟ والله الا خذ راحتك، انا اجيك دير عندي غير الثمن انايا. مرحبا.